تاني نوع من الأسماء وهو الـ proper nouns، بقصد بها اسم معين بحد ذاته، يعني بيكون معروف، زي ما أقول مثلا أسماء البني آدمين proper nouns. proper nouns بيقولي proper nouns are names for particular people، يعني ناس معينين، places أماكن معينة، or things أو أشياء معينة. they always begin with a capital letter، لازم على طول تبدأ بحرف capital، زي عمر عمر، بيتهوفن بيتهوفن، سانتا كلاس سانتا كلاس، ليسا ليسا، علي بابا علي بابا، فلورنس نايتنجيل فلورنس نايتنجيل، ديريك جيتا ديريك جيتا، باولين باولين، جوني ديب جوني ديب، باتريك باتريك، هاري بوتر هاري بوتر، بينوكيو بينوكيو، روبن هود روبن هود. The names of countries يعني أسماء الدول، and their people والناس اللي عايشة في الدول دي، يعني الجنسيات يقصد، برضو بتبقى من ضمن ال proper nouns، وطبعا بيتحط ليها حرف capital في الأول، زي American أمريكي، Egyptian Egyptian مصري، Indian Indian هندي، Italian Italian إيطالي، Thai Thai تايلاندي، Japanese Japanese ياباني، Korean كوريان كوري، مالي مالي من مالاي، فيلبينو فيلبينو من الفلبين، باكستاني باكستاني طبعا يعني باكستاني، امريكا امريكانز طبعا الجمع بتاعها، ايجيبت ايجيبشنز، انديا انديانز، ايطالي ايطاليانز، جابان ذا جابانيز، كوريا كوريانز، ماليزيا ماليزيانز، ماليزيا ماليزيانز، باكستان باكستانيز، فرانس the French France the French، تايلاند تايلاند، ثايس ثايس. خلي بالكوا تايلاند اللي هي البلد نفسها بحرف التي تايلاند، لكن الجنسية بتتحول لكلمة ثايس، بننطق التي اتش حرف ث. برضو أسماء المدن واللاند ماركس اللي هي المعالم يعني الأثرية، زي هونج كونج هونج كونج، ايجيبت Egypt The Great Wall of China The Great Wall of China، طبعا Egypt معناها مصر، The Great Wall of China اللي هو سور الصين العظيم، The Statue of Liberty The Statue of Liberty تمثال الحرية، Tokyo Tokyo، Sydney Sydney، Bangkok Bangkok، طبعا أسماء كلها أسماء بلاد المعنى بتاعها بالعربي زي الإنجليزي، Bangkok London London، New York New York، Paris Paris، بيجينج بيجينج طبعا يعني بكين، نيو دلهي نيو دلهي، دنفر دنفر، سنترال بارك سنترال بارك دي معناها الحديقة المركزية، ذا ايفل تاور ذا ايفل تاور، برج ايفل، بيج بن بيج بن هي ساعة بيج بن في لندن، ذا جراند كانيون ذا جراند كانيون الأخدود العظيم، ذا لينينج تاور اوف بيزا ذا لينينج تاور اوف بيزا، برج بيزا المائل في إيطاليا، بروكلين بريدج بروكلين بريدج كوبري بروكلين، بايكس بيك بايكس بيك. برضو أسماء أيام الأسبوع زي ساندي ساندي يعني يوم الحد، ماندي ماندي الاثنين، تيوزداي تيوزداي الثلاث، وينزداي وينزداي الأربع، ثيرزداي ثيرزداي الخميس، فرايداي فرايداي الجمعة، ساتردي ساتردي السبت. برضو الشهور January January يناير، February February فبراير، March March مارس، April April إبريل، May May مايو، June June يونيو، July July يوليو، August August أغسطس، September September، October October، November November، ديسمبر ديسمبر. طبعا يناير اللي هو جانيوري هو اول شهر في السنه، ساندي هو اول يوم في الاسبوع، غير عندنا اول يوم في الاسبوع يوم السبت، لا عندهم يوم الحد. برضو اسماء الجبال والبحار والانهار والبحيرات بتعتبر برضو proper nouns، زي ماونت ايفرست ماونت ايفرست يعني جبل ايفرست، ذا تيمز ذا تيمز اللي هو تايمز،
نياجرا فولز، نياجرا فولز يعني شلالات نياجرا. ليك ميشيغان، ليك ميشيغان بحيرة ميشيغان. دي ألبس، دي ألبس اللي هي جبال الألب. ذا ديد سي، ذا ديد سي البحر الميت. ماونت فوجي، ماونت فوجي جبل فوجي. ذا هيمالايز، ذا هيمالايز جبال الهيمالايا. ذا باسيفيك اوشن، ذا باسيفيك اوشن المحيط الهادي. ذا يلو ريفر، ذا يلو ريفر النهر الأصفر. طبعا بنحط ذا قبل أسماء المحيطات والأنهار والحاجات دي كلها، على طول بقول ذا يلو ريفر، ذا باسيفيك اوشن. تمام. كلمة ماونت زي ماونت فوجي كده، كلمة ماونت اختصار لكلمة ماونتن جبل، زي ما اقول مثلا ماونت ايفرست، ماونت سانت هيلينز. وطبعا ممكن نختصرها ونشيل كلمة ماونت خالص ونكتب ام تي، ام تي. برضو اسماء الفيستيفال زي الاحتفالات، سبيشال ايفنتس الاحداث الخاصة، سبيشال ايفنتس فيستيفالز، سبيشال ايفنتس اند هوليديز. والاجازات are proper nouns زي Valentine's Day، Valentine's Day عيد الحب. Father's Day، Father's Day يوم الأب. Halloween، Halloween. New Year's Day، New Year's Day طبعا رأس السنة. Christmas، Christmas. Memorial Day، Memorial Day عيد الشهداء. Labor Day، Labor Day عيد العمال. Independence Day، Independence Day عيد الاستقلال. Mother's Day، Mother's Day عيد الأم. April Fool's Day، April Fool's Day كذبة إبريل. Thanksgiving Day، Thanksgiving Day عيد الشكر. Saint Patrick's Day، Saint Patrick's Day يوم أو عيد القديس باتريك.